في لبن. هذا تيتسمى الياغورت اليوناني، من بين الاختيارات الجميلة جدا في السحور. علاش؟ في 200 غرام غناخذ 20 غرام ديال البروتينات، بروتينات ذات جوده جيدة جدا. علاش؟ فيه بروتينات كازينات ثقيلة الهضم اللي مزيانه من ناخذها في السحور، وفيه bien sûr lactosérum اللي هو مزيان. هذا الياغورت اليوناني post workout، يعني الرياضيين ولا الناس اللي كيديروا الرياضة منين يترينيو يقدروا ياخذوا الياغورت اليوناني. ما ناخذوش بالسكر، السكر الابيض ما مزيانش البكتيريا النافعة، وهذا فيه des probiotiques بكتيريا جيدة اللي بطرق طبيعية يعاونني في صحة الامعاء. فيه معادن جيدة، فيه الفوسفور، فيه المغنيسيوم، فيه الكالسيوم، مزيان لصحة العظام، مزيان المناعة ديالي، ومزيان البكتيريا النافعة. اهم هو انني غناخذ بروتينات جيدة. في السحور شنو كيخصني؟ كيخصني كربوهيدرات معقدة وكيخصني بروتينات جيدة. الكربوهيدرات المعقدة غنزيد عليه البنان. البنان فيه كربوهيدرات نشويه وفيه البوتاسيوم اللي هو جيد فاش في الترطيب ديال الجسم، يعني ملي غناخذ الماء غيكون عندي ترطيب جيد. وغنزيد الفريز. الفريز نسبه مهمة ديال الماء، يعني خصني الماء وخصني سكريات بسيطة اللي تعطيني، وخصني فيتامينات la vitamine C اللي غيساعدني على انتاج الكولاجين. انا ما كيعجبنيش نخلي داكشي مزوق مزيان، كندير ليه خليط وكيولي عندك. partager مع صحابك وكيعاون ربي. بسم الله.